أصدرت وزارة التعليم العالي والبحث العلمي قرارا يتضمن شروط وكيفية حمل شهادة الدراسات الجامعية التطبيقية وشهادة تقني سامي بالتكوين لنيل شهادة الليسانس في أي مؤسسة من مؤسسات التعليم والتكوين العاليين. حسب القرار وفي مادته الثانية فقد استثنت الطلبة الحاصلين على هذه الشهادة من قبل جامعة التكوين المتوسط ومؤسسات التعليم والتكوين المهنيين، كما اشترطت على الطلبة حيازة شهادة الدراسات الجامعية التطبيقية أو تقني سامي منذ 5 سنوات على الأقل، فيما اشترطت على العاملين الحصول على انتداب من طرف هيئتهم المستخدمة.